السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم محاجب ال mixeur، يجوا هايلين خفاف ويجوا بنان، وفي رمشة عين توجديهم. نوضي نوضي يا بنتي، نوضي يا الفنيانة، وجديهم لوليداتك، نوضي وجديهم وفرحي وليداتك، ديريهم تاع 5 دقائق توجديهم. انا درت بهاد le bol، درت 4 كيلات، 4 كيلات، كل واحد كيفاش. اللي عنده تجيك بزاف، تجيك كمية كبيرة، اللي عنده عائلة صغيرة يدير 2 كيلات. انا درت 4 كيلات تاع دقيق، درت 4 كيلات تاع دقيق ومغرفه كبيرة تاع ملح، voilà مغرفه كبيرة تاع ملح. وديري كيف كيف 4 كيلات تاع ماء، 4 تاع كيلات تاع ماء، وخلطيهم قبل بال4 كيلات تاع ماء كيما راكي تشوفي. اللي كيلت بها الدقيق نكيل بها dans un récipient، dans في petite bassine، ولا ديري 4 كيلات تاع ماء، 4 كيلات كيما درتي 4 كيلات. وهدايا هاد العملية سهلة سهلة سهلة، وحده مبتدئة تقدر ديرها. نوضي عجنيها، نوضي 5 دقائق وجديها لوليداتك، فرحي وليداتك. في المسمن يجي شباب، وفي المعارك يجي شباب، وعجينه وحده، وفي المحاجب يجي شباب تاني. شوفي خلطيها قبل هكذايا ب une spatule هكذا، دخليها كامل، ومن بعد بدي حكميها بال bras mixeur وقعدي تميكسي باش ما يسخنش ال mixeur. ميكسي وحبسي، ميكسي وحبسي حتى يولوا لك عندك خيوط، خيوط يخرجوا هكذايا، خيوط من، وحبسي. بعد كي تحبسي فرغيه في الجفنه هكذا كيما راكي تشوفي فيها، هكذا تقعدي. بعد كي فرغيه في الجفنه كيما راكي تشوفي، ها يجي يولي حتى شغل يولي عجينه رخويه. بعد لمية بالفارينه، فارينه حوالي 3 حتى 3 les bols تاع الفارينه حتى يتلم لك الفارينه، والعجينه لازم تكون تتلاصق، وخليها ترتاح. voilà كيما راكي تشوفي هذا ال bol الاولاني، انا درت en principe environ 4 bols تانيك تاع فارينه، ولميها. ça dépend الدقيق تاعك كيفاش عامل، كيما راكي تشوفي فيا هايلك. من بعد قعدي عجني فيها يا لو كان 10 دقائق، 5 دقائق، وانت من 5 حتى ل10 حتى ل15 دقيقة وانت تلمي فيها هكذايا. انا جاتني زوج عجنات كبار، ديريهم dans un sachet، شمخي هذاك sachet وحطيهم dans un récipient. راح نوري لك la farce كيفاش ديريها. انا درت زوج بصلات قطعتهم رقيق رقيق كيما راكي تشوفي، ديريهم في مقلة شوية زيت وسكرفجي عليهم 3 فصوص ثوم. انا سكرفجتهم، كاين اللي يهرسهم، كل واحد كيفاش. سكرفج عليهم زوج فصوص ثوم وخلي هذيك البصل اللي يتقلى في الزيت مع شوية ثوم. ومن بعد ديري تاني كيف كيف، انا درت زوج حبات طوماطيش حتى ل3 حبات طوماطيش يكونوا حموره، زيدي ديريهم هكذا وخليها la farce، قعدي تقلي فيها هكذايا. voilà سهلة بزاف تاع المحاجب. انا ما نميكسيهاش وما نديرهاش بال mixeur، انا نديرها هكذايا، نحبها هكذايا. درت لها مغرفه هريسه صنع منزلي، انا خدمتها في قناتي، دخلوا قناتي وشوفوها. ودرت مغرفه طوماطيش تانيك صنع منزلي، يعني نخدم كلش في المنزل، هذه صنع منزلي تانيك. دخلوا لقناتي تلقاو طوماطيش صنع منزلي انا اللي خدمتها. وفلفل، كي يجي وقت الطوماطيش وتكون رخيصة خدموا طوماطيش في منزلية وديروها في البلارات. هنا بعد ما شوفي راني خليتها ارتاحت ساعة كاملة ما بين ما وجدت la farce، ومن بعد قرصتهم كيما راكم تشوفوا، قرصتهم درتهم des petites boules هكذا وحطيتهم في الجفنه، عاونت يديا بالزيت ودرتهم كيما راكي تشوفي. ومن بعد العملية سهلة بزاف، مبتدئة تقدر ديرها. من بعد حليها كيما انا درت un papier cuisson، ديريها في un papier cuisson ولا حليها انا درتها باش تعاوني في انا ما خليتهاش بزاف ارتاحت، c'est pour ça راهي بدات تحلي شوية، بصح جاتني خفيفة بزاف. انا درت لها قبل الهريسه هذه اللي صنع منزلي اللي درتها في المنزل، ودرت la farce، la farce هاكي تشوفي، وعاوني روحك. هكذا تعاوني روحك، سهلة. وشوفي العجينة تجي هايلة خفيفة وتجي بزاف بنينه كيما راكي تشوفي هكذا. وعاوني روحك بال papier cuisson، المبتدئات اللي ما يعرفوش يعاونوا روحهم papier cuisson. رفديها هكا وحطيها فوق الطاوه ديالك او الطاجين او كيما واش عندك، ديرلها شوية زيت وخليها طيب هكذا، وتجي تهبل، تجي بنينه وخفيفة وتجي طرية ومرقه، وتجي بزاف بنينه وتجي مورقه. وكليها لوليداتك بصحتكم. ادخلوا شوفوا وصفاتي، طوماطيش مصنوعة في المنزل، هريسه، و abonnez معايا وكتبوا لي des commentaires. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.